السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من سلسله مالح وحلو. في هذه الحلقه هذه غادي نقدم لكم نوغا كلاصي ساهله على طريقتي، ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات، اي واحد يقدر يديرها بالترموميكس ولا بلاش، سهله بزاف. نتمنى تعجبكم وتجربوها. تابعوا معايا مراحل التحضير. اول حاجه غادي نبدا بالنوغاتين. غادي ناخذ 100 غرام ديال السكر وغادي نديرها في واحد المقيله، وغادي ندير كراميل اسيك 100 غرام ديال السكر. غادي ندير كراميل اسيك باش غندير النوغاتين عندي هنايا الكوز، وعندي شويه ديال النوازيت، وعندي اللوز. وتقدروا تزيدوا حتى لي فخوي كونفي بحال المشماش، بحال لورانج كونفيت الا عندكم. انا ما عنديش، غادي نكتفي غير بالفخوي ساك. دابا غادي ندوب هذا السكر هذا، ما نحركوش، غادي نخليه كيذوب على المهل، ما فيه حتى شي قطره ديال الماء نهائيا، اسيك كراميل اسيك. وغنبقى نحركو غير بالمقله تيذوب. ها نتوما شوفوا ملي تيبدا يذوب السكر تنحركو المقله بلا ما نستعملوا لا خشب لا معدن لا حتى شي حاجه باش نحركو. تنبقاو غير تنديروا السكر في البلاصه اللي كتذوب حتى كيكمل. هذه هي الطريقه الصحيحه ديال كراميل اسيك. صافي ملي كيذوب لنا السكر في الاخر الا ما بغاش يذوب لنا كامل يمكن عاد نعاونوه، ولكن حتى كيولي هكذا معسل ما نقيسوهش هو غير سكر سنيده. صافي ها هو الكراميل ديالي داب مزيان. دابا غادي ناخذ هاد لي فخوي وندير الكوز والنوازيت واللوز. تقدروا تزيدوا لا كونتيتي ديال الكراميل ديال السكر، ولكن انا ما بغيتش نكثر، غادي يجيني قليل. انا الفخوي سيك غادي يجيني اكثر من السكر، انا هكذا بغيتو. ولكن يمكن لكم تزيدوا نتوما السكر، يمكن لكم ديروا حتى 150 غرام دو سكر الا بغيتي. كنديروهم فوق شي سيليكون ولا بابي كويسون، كنخليوهم حتى تيبردوا صافي حتى نحتاجهم. المرحله الثانيه غادي ندير اون مورانغ سويس بالترموميكس، وتقدروا ديروها حتى بلا ترموميكس. انا غادي ندير 220 غرام ديال السكر، لو دوبل ديال البيض اللي عندي. دائما البيض اللي تيكون عندنا تنديروا لو دوبل ديالو. غادي ندير دابا 220 حيت عندي 4 ديال البيض. وهذا السكر هذا غادي نطحنو باش ما يبقاش هكذاك حبوب. السكر دائما، هذه قاعده 10 ديال الثواني بالسرعه 10 باش كنطحنوا السكر دائما. ها هو السكر. نصيحه اخرى لا مورانغ عمرها ما طلع لنا الا كان لو بول فيه شويه ديال ليدام او لا الفوي او لا البيض ديال البيض فيه شي نقطه ديال الصفر، عمر لا مورانغ ما طلع لنا. غادي ندير لو فوي في وسط الموس باش كيشد مزيان. دابا هادو كاملين قواعد كنعطيهم لكم الناس اللي يلاه شراو لو تي ام 6 وما تعرفوش يستعملوه. غادي ندير 6 ديال الدقائق، 6 بالضبط، 50 درجه، سرعه 3.5 3.5. عمركم ما تخليو في لا مورانغ لو غوبلي زولو. ها هو لا مورانغ ديالنا، لا مورانغ. ها هو لو بيك دوازو باش تعرفوا لا مورانغ ديالكم ناجحه. كيكون هاد لو بيك دوازو هي 6 مينوت. عندنا اون مورانغ سويس انغاطابل ناجحه ليس بريونت. والناس اللي ما عندهاش لو ترموميكس غادي دير غير بان ماري، دير السكر والبلون دوف بان ماري، غير الماء اللي لتحت اللي سخون ما يكونش قايس البلون دوف اللي الفوق، وكنطربوا بالباطور حتى تنحصلوا على هذا لو بيك دوازو هذا وصافي. والنار تكون مهيله
لان ما خصناش نفوتو 50 دوغري، خصنا مجرد ان السكر كيذوب لنا في لا مورينغ. غسلت لو بول ودابا غادي ندير شونتيي 500 غرام نسيطرو ديال الشونتي. غادي ندير الفوي ولا كريم ليكيد خاصها تكون بارده بزاف، 4 ديال الدرجات ما خصهاش تفوتها. ندير الميزان، انا اصلا عندي نصف لتر معبوره. داك شويه اللي درتو في الاول راه هو الكميله ديال 500 غرام صافي. غادي نغطي لو بول. ما تنساوش دابا لو غوبلي باش ما يطلعوا لكمش رشايش ديال الشونتيي. غادي ندير مينوت، دقيقه بسرعه 4 فيتاس 4. دقيقه طلعت لنا الشونتيي. غادي ندير دابا الشونتيي مع لا مورينغ. نغسلو لو بول وغادي ناخد هاد النوغاتين هذا نديرو فيه. غادي نهرمش واحد شويه بلا فيتاس 5. ندير لو غوبلي وندير له 5 سكوند بلا فيتاس 5. غادي ناخد واحد شويه غادي نخليه يزين في الاخر. هاد الشويه اللي خديت غربلته باش يزول منه داك الفتات اللي رقيق ونخليه هاد شويه غليظ. غادي نجيو لهاد لا مورينغ والشونتيي وغادي نخلطوهم غير بشويه من التحت للفوق، ما خصناش نطيحوا الشونتيي ديالنا. ثم غادي نزيد عليه داك النوغاتين. كيف ما قلت تقدروا تزيدوا حتى لي فروي كاراميليزي بحال ماشي لي فروي كونفي بحال لورانج كونفي بحال المشماش مقطع طريفات يجي زوين. غادي ناخذ واحد النقيطه ديال الماء غير شويه وغادي ندير عليها واحد المعلقه صغيره ديال النسكافيه باش تعطيني اللون لاكلاص ما يبقاش هكذا ابيض، والكراميل كيمشي مع لو غو ديال الكافي. الا بغيتيو ما بغيتيوش بلاش، هاد الكافي غير بلاش بلا ما ديروه. غادي ناخذ واحد لو ساركل وندير فيه هاد البابي هذا. الا ما عندكمش استعملوا غير داك لو مول اللي تيتحل، انا ما عندي غير هاد لو ساركل هذا. وغادي ندير فيه النوغا ديالي، النوغا كلاصي. غادي ناخذ واحد الفويطه وغادي نبقى نزدح عليها لو مول باش الا كانوا شي فقاعات ولا شي حاجه يزولوا. وكيتقاد لي او ميم طون. غادي نغطيه وغادي ندخلو للكونجيلاتور او موان 6 ديال الساعات. لو ريست غادي نخليه في الفريغو بحال هكا، يمكن نحتاجو للتزيين في الاخر. ها هو لاكلاص ديالي من بعد ما تجمد ليله كامله. انا غادي ناخذ منديل فزكته بشويه د الماء ودرتو في ميكرووند. غادي ندهن به هاد الجوانب هذا هكا باش يتقلع لي. ها هو كيزلق. ملي كنسخن هاد البلايص هذا دغيا بسهوله كيزول. هاد شويه ديال لاكلاص لي شاطلي غادي نديرو بحال هكا من الفوق.
باش نزين غادي ندير شويه ديال النوغاتين اللي خليت البارح انا كنقول البارح لان البارح انا صوبت لاكلاص وبيتها ليله كامله في الثلاجه. غادي ندير دي سيجار، عندي شويه ديال لا كونفيتور ديال الفرامبواز غادي نزين بها باش تعطيني شويه ديال اللون، ما يبقاش اللون فاتح كامل. شويش ديال الكاناش والشوكولا. انا هذا التزيين راه انا عاجبني نديرو، نتوما اي واحد وطريقته في التزيين، اللي عندكم زينوا به، اللي ما عندكمش بلاش ما محتاجينوش، كل واحد وذوقه، كل واحد وشنو متواجد عنده. هذه هي النتيجه النهائيه، كتشوفوا كيفاش جات زويونه في المنظر، عاديه. تقدروا ديروها بالثرموميكس ولا بلا ثرموميكس. انا قلت لكم والنصائح اللي نقد نزيدها لكم هو انكم تزيدوا الجيلاتين في هاد لا روسيت باش تجي واقفه كتر وشاده راسها الا بغيتي. وانا غادي ناكلها غير في داري، ما عندي لاش الجيلاتين، ما غاديش نديبلاصا بها. هذاك الشيء علاش ما درتش الجيلاتين. وانتم لكم الاختيار. بالنسبه للامورانغ، النصيحه الثانيه بالنسبه للامورانغ اللي درت هنا، انا درتها مورانغ سويس وخليتها في هذيك ليطاب. الا بغيتيو نتوما نفس لامورانغ انكم تبوشيوها وتجيكم واقفه وشاده راسها، تقدروا انكم متسالى 6 دقائق الاولى تزيدوها 6 دقائق وحده اخرى، ولكن بلاش داك 50 دوغري باش كتزيد تعقد وتوقف وتبوشيوها كيف ما بغيتيو. نتمنى هاد الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا وبصحه وراحه.